السلام عليكم حبيباتي، كي راكو دايرين؟ غاية لاباس ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم كويزين دي جمال. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم شيرات جبت لكم واحد الوصفة سحرية أو مشروب سحري للتنحيف أو لحرق الدهون، وكذلك اللي يعانوا من لاغريب ولا ضاربها البرد ولا تاني تقدر تشربه تاني يفيدها بالبزاف، يعني عصفورين بحجر. بالنسبة لهذه الوصفة واش نحتاجو فيها؟ عندي زريعة البسباس، وعندي الكمون، وعندي القرنفل اللي هو المكون الأساسي، وعندي ملعقة صغيرة تاع العسل الحرة، لازم تكون حرة. الا ما كانش عندكم ديروا عسل الشفاء هذاك اللي ينباع عند لا فارماسي، وعندي ترونش تاع الليمون اللي هو الحامض. اول حاجه تحطيها، تجيبي كسرونه او طاوه، تحطي عليها 2.5 كيسان تاع ماء حتى 3 كيسان. هذه المعالق اللي عطيتهم لكم ديري 2.5 كيسان تاع ماء. اذا كان الكاس كبير ديري 2.5 كيسان، اذا كان الكاس صغير ديري 3 حتى 4 كيسان. هذه هي، تحطيهم في كسرونه وتحطيهم على النار حتى الماء يبدا يغلي. هنا بعد ما الماء غلى تحطي عليه، بلا ما ننسى القرفه تاني. تحطي هذيك المعالق تاعك تاع الكمون والقرفه، الرشه تاع القرفه والزريعه البسباس والسبع حبات تاع القرنفل، تحطيهم كاع في هذاك الماء وتحطيهم على النار حتى يغلي وياخذ هذاك اللون البني، حتى يغلو مليح واحد 20 دقيقه هكا. تطفي عليه وتحطيه تخليه يطلق شويه واحد 5 دقائق، ومن بعد تصفيه بهذا الشكل كما راكي تشوفي. تحطي طرونش تاعك تاع الليم وتفرغي عليه هذيك لا تيزان تاعك اللي كنتي طيبتيها، ومن بعد تحليها بالمغرف تاع العسل. هنايا بالنسبه اللي يكونوا يعانوا من لاغريب ولا يحطوا المغرف تاع العسل عادي، وبالنسبه اللي يبغوا يديروا الريجيم في النهار كي تشربيها هاد لا تيزان تشربيها مور الفطور او مور الغدا تحليها بالسكر. بصح كي تشربيها في الليل كي تبغي ترقدي ما تبقاش ديري لها السكر، خاطرش لو كان ديري لها السكر غادي تضر بها بالزيرو كي شغل ما درتيش. هذه هي، وماذا بكم يكون العسل حر باش هكا تنجحوا في الوصفه. وهذه الوصفه مضمونه 100% مجربه، انا جربتها شعال من وحده جربتها وبغيت نساعد بها الشيرات طلبوها مني. ان شاء الله تجربوها وتنقصوا ان شاء الله مع الاكل الصحي بيان سور، وتحافظوا على الرشاقه تاعكم خواتاتي. ما تنسوناش اذا عجبكم لا فيديو عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. مع السلامه.